Coucou tout le monde، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومرحبا بكم في قناة بينوكا Cuisine. اليوم ان شاء الله راح نديروا هذا ال cake chocolat بال crème dessert، طريقه سهلة بالبزاف، مقادير بسيطة، اي واحد يجربه راح يصدق. وبلا ما نطول عليكم راح نروحوا مباشرة للمقادير وطريقه التحضير. نبداو بسم الله. عندي زوج حبات بيض، عندي قرصة ملح، زوج crème dessert chocolat ماركة اللي تسيبوها. هادوك les boîtes نغسلوهم مليح، نشفوهم ونعبرو بهم المقادير اللي بقاو. عندي زوج سكر، السكر العادي sucre cristallisé، عندي زوج زيت ونزيد زوج حليب. نخلطو مليح مليح هاد المقادير حتى يذوب السكر، يا اما بال fouet ولا بال batteur. نحمو الكوشة تاعنا ولا le four تاعنا parce que راح بالخف نكملو هاد الكيكه. بعد ما داب السكر راح نزيدو وحده ولا عبر كاكاو، نغربلو bien sûr باش هذوك الحبيبات ولا les grumeaux ما يخسروناش le cake تاعنا. ومن الاحسن تستعملوا الكاكاو يعني من النوعية الجيدة، ما ديروش هذاك الكحل المر، ديروا هاد ال marron. نخلطو مليح ومن بعد راح نزيدو زوج نتاع الفارينه هكاك، ونزيدو زوج خمارة نتاع الكاطو، كل وحده توزن 10 غرام، en tout تجي 20 غرام نتاع خميره الكاطو. نخلطو مليح ونزيدو عبر نتاع الفارينه واحد، en tout 3 فارينه ووحده كاكاو. ولا ما صدوش الكاكاو تقدروا ديروا 4 فارينه، بصح من الاحسن ديروا الكاكاو parce que يعطيه ذوق ويعطيه شكل ولا لون شباب بزاف. نخلطوا مليح الفارينه، شوفوا كي تطلعوها هكاك بال fouet تبقى كي تطراسي تحتها يعني تشد la forme تحتها، شوفوا هكا تشد، ولا كي ترفدوها هكاك تولي تطبق لتحت. هنا تعرفوا بلي الفارينه ça y est. Donc هنا نحكموا un moule اللي يكون عندكم، تدهنوه مليح مليح بالمارغرين، تغربلوا فوقها الفارينه ولا الكاكاو، تحطوا la pâte نتاعكم. هنا ماشي شرط هاد le moule magique، انايا على جال التشكيل plutôt على جال الشكل pardon. تقدروا ديروا un moule هكاك تاع 30 25 هذاك وتطيبوا فيه، يجي تاني شباب. وتقسموا الكاطو تاعكم مربعات. هنا الكوشة تاعنا راهي تحمى، ما راحش يتعمر كامل parce que هاد ال moule magique تاعي جاي كبير، donc انا معليش غادي ندير غير deux couches. لو كان ندير ربع حبات بيض تجيني سوا سوا. هنايا ومن بعد شوفوا انا puisque راح ندير في هذا ال moule شوية creux، مانيش باغية الكيكه تاعي تجي bombée parce que راح نقلبها. Donc راح نحكم عود نتاع الشوا ولا cure-dent ولا l'essentiel حاجة طويلة هكاك. راح نوري لكم اش ندير باش ما تجينيش bombée هكاك. هذا généralement نديروها في ال layer cake هكاك، le moule تاعنا ولا الكيك تاعنا ما يجيش bombé. نحطه في le four، نشعلو عليه من تحت، كي تحسوه طاب شعلوا عليه من الفوق، وبلاكو تروحوا تخليوه parce que ال chocolat ما يبانش، donc وقفوا عليه هو يطيب. ونروح نجيب tablette de chocolat، ندير عليها crème dessert، نحطها في bain-marie يعني فوق الماء ونخليها تذوب. وهاي لكم الكيك تاعنا، ندخلو فيه عود شوا ولا cure-dent ولا خدمي ناشف. كي يخرج ناشف donc ça y est طاب. لازم توقفوا على الكيك تاعكم، ما تروحش تخليوه parce que قلت لكم شوكولا ما تشوفوش كي يحمر، donc عينكم هي ميزانكم. نحكم هنايا le moule تاعي نقلبه هنايا، شوف كنت مزروبه donc directement قلبته هنا. نتوما خلوه يبرد غير شوية وقلبوه. وهاي ليكم نروحوا للتزيين. نتوما الا درتو في un plat مربع ولا مستطيل هكاك اللي يكون عندكم، ولا مدور، ولا تقدروا ديروا الشوكولا غير من الفوق وتخليوه. Donc انا بغيت شوية نزينه، قلبته درت sucre glace غربلته، هادوك الحواف اللي من تحت درت لهم هذاك الشوكولا. الا ما عندكمش crème dessert زيادة تقدروا ديروا غير شوية حليب من الفوق، plutôt مع الشوكولا. Donc درت في الوسط تاني الشوكولا. هاد الشوكولا كي تخلطوها مع crème dessert تجي كيما la ganache. وفي الوسط وفي الحواف زينتها بهاد الشوكولا هادي. ومن الفوق تاني الشوكولا اللي كانت قابلتني حطيتها من الفوق. هاي ليكم كملنا الكيك تاعنا، شتوه بالخف كملناه. نتاع هاكيك ضياف الغفلة ولا ما صدوش باش تقهواو. ليه ديروه. راح نقسم لكم الكيك. انا كنت دايرته هنايا في الفريغو، جا بزاف بزاف بنين ومشرب من الداخل، شباب بالبزاف. هاي ليكم شوفوا كيفاه جا من الداخل، والله غير جاي شهي. ان شاء الله شهيتكم في الجنة. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفات. تهلاو في رواحكم ونتلاقوا ان شاء الله في وصفه جديدة. تبقاو على خير.